اليوم اخواني الافاضل عندي توضيح لطريقة تحويل الكهرباء من 220 من 110 الى 220 في الغسالة. الغسالة الان تتغذى على كهرباء 110 فولت، نبغاها تتغذى على تيار 220 فولت. اول شيء انا اتوجه الى بيانات الغسالة المدونة في العادة خلف الغسالة، في ستيكر ملصق عليها موضحة فيه بيانات الغسالة، هل هي تعمل على تيار 110 فولت وتيار 220 فولت، ولا تيار واحد إما 110 أو 220. زي ما تشاهدون أمامكم الآن في الستيكر اللي ملزق على الغسالة موضح عليه هنا بيانات الغسالة. زي ما تشوفون هنا يقول لك ماكسيموم انبوت، يعني أعلى شيء دخول 127 فولت و220 فولت، يعني مما يتضح أن الغسالة تتغذى على 127 فولت و220 فولت. 127 فولت 60 هرتز 490 واط، 220 فولت 60 هرتز 470 واط. اللي تهمني النقطة هذه أنا 127 فولت و220 فولت انبوت، يعني الغسالة اتضح لي الآن أنها تتغذى على التيارين 127 فولت و220 فولت. بعد ما تأكدنا من الأمر هذا نتوجه إلى داخل الغسالة عشان نقدر نحول التيار اللي رايح تتغذى عليه الغسالة. ننزع الباب الخلفي، أنا أكيد إني فكيت المسامير عشان سرعة الوقت، ونتوجه للمجموعة هذه اللي في داخلها الأسلاك حقت الغسالة. زي ما تشوفون اخواني الان مجموعة الاسلاك مغلفة بكيس ومربوطة بسلك، هذا علشان يحميها من الموية، وفي نفس الوقت تجلس الاسلاك معلقة في الاعلى. الان زي ما تلاحظون هنا الان مشبوكة على 110 فولت. طيب فين ال220؟ هذا ال220، هذا ال220 زي ما تلاحظون امامكم 220 فولت، وهي الان مشبوكة في هذا 110 فولت. وش اللي نقوم نعمله؟ على طول نفصل الكليبس هذا من مقره، شايفين، ونشبكه في الاخر اللي هو ال220. هذا هو الرئيسي، وهذا اللي احنا بنحول عليه. شايفين 220 موضح من الشركة انه خلاص تنشبك هنا وتنكبس. بعض الغسالات تجي القطعتين جنب بعض، يعني تنزع من هنا وتشبك هنا. تختلف تصميم الغسالات من شركة الى شركة. خلاص احنا نبغى نحولها 220 نشبكها في 220 فولت كذا الآن انشبكت. طيب في شيء ثاني أنا لاحظته في الغسالة هذه، إنه مو بس الفيش هذا. أنا طول عمري اللي أشوفه في الغسالات إنه فيش واحد هو اللي ينزع من مكانه وينشبك في المكان الآخر حسب تحويل الكهرباء. الغسالة هذه أنا لاحظت فيها الفيش الآخر هذا. شوفوا هذا كيف عملية كليبس موضحة عليه 220 فولت، وشوفوا فاضي ما فيه ولا شيء، اللهم جاي سلك من هنا وراجع داخل فيه مع الطرف الآخر. وهذا السلك هنا 110 زي ما تلاحظون 110 فولت. طيب أنا أفصل الكليبس هذا وأشبك الكليبس هذا اللي موضح عليه 220. شوفوا بالشكل هذا، هو له اتجاهات، شوفوا تختلف الرؤوس وهنا المداخل تختلف. يشوف الإنسان الاتجاه الصحيح ويشبكه. شوفوا الآن انشبك.
هذا الكليبس هذا اللي مكتوب عليه 220 ما فيه إلا سلك خرج من المدخل ذا ورجع للمدخل هذا. يعني وظيفة الكليبس هذا إنه يوصل ما بين السلك الأخضر والسلك البني. أما هذا الكليبس حق 110 لا، كانت في سلك هنا، شوفوه، شايفين السلك هذا كان موصل ما بين المقر الأول والثاني، بالإضافة إلى السلك هذا اللي رايح للغسالة. هذه أنا ما شاهدتها إلا في الغسالة هذه هيتاشي. العادة اللي نلقاه عملية الكليبسات هذه، خلاص أفك الكليبس حق 110 وأشبك الكليبس حق 220 وموضح من الشركة. هذه فيها الكليبس الثاني، وهذا يظهر لي إنه يخص النشافة، لأن زي ما تعرفون الغسالات هذه ذات الحوضين، حوض غسيل وحوض تنشيف. هذه طريقتها بكل سهولة، يعني الشغلة بسيطة واضحة لكافة الناس. في أفياش ثانية هنا بس هذه ما يكون عليها أي شيء، ما يكون واضح عليها أي شيء. دائما الأسلاك اللي بتتغير يكون موضح عليها. شوفوا التعليمات كيف واضحة، واضحة جدا، يعني ما فيها أي شيء خافي. 127 فولت، 220 فولت، وهنا برضو حاطين لك 220 فولت تشبك الكليبس هذا. تبغى 110 فولت تشبك الكليبس هذا، تنزع هذا خلاص وتشبك الآخر. وشوفوا هم مخلينها معلقة في بعض، يعني من الشركة مشبوكة الأسلاك وفي نفس الوقت مثبتة ببعض عشان ما تضيع. هذه طريقة تحويلها بكل بساطة. هنا زي ما تلاحظون في فيوزات، البعض يمكن تطفي الغسالة ما تشتغل، ما يدري وش الإشكالية. شوفوا هنا في فيوزين، هذا فيوز وهذا فيوز ملحمة في الأسلاك. الإنسان يتفقد قبل ما يودي الغسالة لعملية الصيانة وش العطل، يشوف الأشياء الرئيسية، الفيوزات، إذا كان الفيش حق الغسالة فيه فيوز برضه يشيك عليه عشان ما ينضحك عليها الإنسان. بعضهم يقول لك ايوه الغسالة لقينا الدينامو فيها عطلان، لقينا الترانسستور عطلان، وهي في الآخرة الشغلة تطلع فيوز قيمته ريال واحد. بعد ما تتحول الكهرباء وكل شيء خلاص يرجعها الواحد زي ما كانت، تتغلف بكيس البلاستيك زي ما انتم شايفين بالطريقة هذه، تتغلف بشكل صحيح. وإذا كان الكيس تالف ولا شيء يتغير بكيس جديد. خلاص ترفع المجموعة للأعلى بالشكل هذا عشان تكون بعيدة عن أي مصدر ماء يدخل الغسالة. زي ما انتم شايفين السلك مثبت في الداخل. احنا ناخذ السلك، شايفين كيف هذا السلك، ارفع المجموعة بالشكل هذا واشد السلك عليها، نلفه بالشكل الصحيح، وتجلس المجموعة زي ما انتم شايفين في الأعلى بعيدة عن مصدر الماء في الأرضية أثناء غسيل المكان اللي الغسالة موجودة فيه، إما في الحمام أو في غرفة الغسيل. تقعد المجموعة هذه مرفوعة بالشكل هذا وثابتة بالسلك هذا، ربطناها في أحد أجزاء الغسالة وجلست مرفوعة زي ما لاحظتوا. هذه طريقة تحويل الكهرباء إذا كانت الغسالة تتغذى على 110 وحبينا أن نعدل التيار نخليها تتغذى على تيار 220 فولت. زي ما وضحت لكم في البداية، الإنسان يتأكد من البيانات الملصقة على الغسالة من الخلف ويشوف هل هي تتغذى على تيارين 110 و 220 ولا تيار واحد، إما 110 و 220 فولت قبل ما يبدأ الواحد في الشغل. هذا طريقة التغيير بالنسبة للغسالات ذات الحوضين، حوض غسيل وحوض تنشيف. بعد ما تتغير خلاص الإنسان يركب الغطاء في مجراه الصحيح. الغطاء ينكبس في المقر السفلي هذا زي ما انتم شايفين، ينكبس كذا وخلاص، وتتركب المسامير مقرها. خلاص الآن ما باقي علينا إلا
نحط المسامير في مكانها ونثبت الغطاء. هذا ما يخص تحويل الكهرباء. اخواني الافاضل، ولكم مني اطيب تحية.